السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو تاع اليوم ان شاء الله غادي ن partager معكم les accessoires اللي لبستهم نهار عرسي، اللي لبستهم مع la robe تاعي و les caftans تاوعي اللي تصدرت بهم. Les accessoires ماشي ذهب، دوك نوريهم لكم. هادو c'est plaqué or et donc on commence tout de suite. الحاجة الاولى كاين هاد ال parure تاع سوريا، يبيعوهم هادوك اللي يبيعوا المجوهرات تاع سوريا. هذا c'est في ال doré ويمد des reflets في كاع les couleurs. فيه ال collier، فيه la gourmette تاعه، فيه les boucles، فيه la bague. Sauf la bague، هاد ال collier شريت من فيه في ال argent وشريت في ال doré. ال argent لبسته mais ال doré ما لبستهش. دوك نحكي لكم. لبست ذهبي مع la robe. اللي ما شافتش الفيديو تاع تصديرتي تدخل تشوفه، مع ديك ال caftan ال rouge. Caftan rouge هو le seul اللي فيه ال doré. Donc لبست في ال caftan rouge، داروا لي ال parure تاعي ولبست الذهب ولبست هذا التاج مع ال caftan rouge. هاد التاج يجي مع هاد c'est la même chose، فيه ال doré، هو doré وفيه les reflets تاع. وهذا لبسته يجي شباب شباب شباب، يجي داير كي تلبسوه تبانو كي الاميرة. Même هاد les accessoires يطبعوا لي فيه البلايز ولا les robes نهار التصديره، تبالي يجيو في لبستهم خير من الذهب، malgré que الذهب بقيمته بصح. وكاين شحال من وحده، ننصحكم les filles، الذهب تاعكم le jour تاع العرس تاعكم خلوه عند وحده اللي ديروا فيها confiance وتقعد عينها عليه. شحال من وحده اللي خانوا لها الذهب le jour du mariage. انا الذهب تاعي ما استعملتهش، استعملته غير في la robe، في ال caftan ال rouge اللي قلت لكم عليه، ديك المنصوريه الغوج لبست معها الذهب تاعي وداروا لي parure فيها في البلوزة وكلش. دوك نوريكم شنو لبست مع البلوزة. Donc كاين هاد ال parure قلت لكم تلقوهم عند اللي يبيعوا، اللي يسكنوا في وهران، كاين اللي يبيعوا les accessoires تاع سوريا، كاين في مدينة جديده، même تلقوهم في ال centre-ville. في ال centre-ville تلقوهم plus cher، تلقوهم واحد 4000، 3800. انا شريتهم مدينة جديده، من داك ديت عليه plusieurs choses، ديت عليه même la ceinture، دوك بعد نوريها لكم. ديت عليه plusieurs choses، donc دار لي un prix. هذا شريته 2500 وهذا ما لبستهش، قلت لك لبست، قلت لكم لبست ال argent، ما لبستش ال doré. تجي occasion ان شاء الله ونلبسه. لبست par contre غير التاج تاعه في ال doré. ال parure 2500 والتاج حسبه لي 2500، وتلقوه plus cher في ال centre-ville. وفي عندي هاد les boucles dorées في ال doré، هادو تاني كيطبعوا الودن. هادو لبستهم نهار الكمال مع ال caftan ال vert اللي وريته لكم في تصديرتي، caftan تاع هذاك تاع القطيفه بال vert. هادو ما شريتهمش غاليين، شريتهم 70,000 ولا. كاين هاد الزروف les filles، هذا تنجمو تلبسوه مع الكراكو ولا. هذا ما لبستهش انا le jour تاع، غير شريته انا le jour نهار عرسي. في ال départ ما كنتش دايرة عندي جيب نقافه، النقافه اللي تخلص عليك غير les accessoires وتلبسك، تخلص عليك les accessoires واللبسه. كاين اللي يخرجوا معاهم 2 مليون، 3 مليون عاد plus لا كراو لهم الشدة وكلشي. Donc شريت le maximum تاع les accessoires اللي عجبوني واللي تماشاو مع les tenues تاوعي. Donc parmi les accessoires قلت لكم شريت هذا الزروف و vernis تاعه، راني نشوف la couleur تاعه ما باش est-ce que ال vernis باش ما يكحلش. Les boucles d'oreilles mais ما فيرنيتهمش، قعدوا هما هما، بصح هو ما خلصتهش غالي، هذا خلصته 1200. شريت هاد les boucles تاع النجود اللي يقولوا لهم تاع بكري، هادو تاني خلصتهم 60,000 je pense، ما خلصتهمش غاليين. هادو تاني ما لبستهمش، بصح يجي الوقت اللي نلبسهم ان شاء الله. شريت، غادي نكملو مع les accessoires كاع ال doré ومن بعد نمشيو l'argent. شريت هادو في ال départ الكراكو تاعي اللي شفتوه، كنت دايرة نلبس كراكو تاعي، وفي التصديره لبست الكراكو تاعهم. اللي ما شفتش الفيديو تاع تصديرتي تدخل تشوفه. كراكو انا درت كراكو، هما داروا لي كراكو. كراكو تاعي خيطت له السروال تاع الشقة بالمنسوج، وشريت له هادو الخلخال ولا ما عرفت كيسموهم باش نديرهم، mais لبست كراكو تاعهم ب la jupe ما درتهمش. هادو خلصتهم je pense 1000 دينار، خلصتهمش غاليين تاني. les filles، كاين هاد les bijoux تاع la tête يجو شابين مع التاج، mais ديروا التاج وديروه معاه يخرج. هادو تاني خلصتهم à 60 mille je pense. شريت في ال doré وشريت في ال argent. Argent شباب على ال doré، ال doré فيه كي دوك نوريلكم après. كاين parure اللي قلت لكم عليه في ال argent، هذا اللي لبسته. Par contre هذا خرج شباب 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 مع البلوزه. البلوزة درتها في ال rose بال argent، اللي ما شفتهاش تدخل تشوفها. Donc ها هما les boucles، ها هو ال collier وهذه ال gourmette. Et par contre la bague ما درتهاش، la bague هي اللي ما عجبتنيش في هاد ال parure، sinon لبسه تاعه شابه. قلت لك خلصتها 2500. هذا par contre شريت له التاج تاعه اللي درته، شريته هذا ما شريتهش cher، شريته واحد même pas 1000. هذاك تاع ال doré شريته 2500، درته معاه ودرت معاه اللي قلت لكم عليه، هذاك les accessoires تاع la tête. ها هو، سمحوا لي البنات، ها هو les accessoires تاع la tête. هذا تجي كي لهاد، سمحوا لي البنات، وتجي ينشد في الشعر تاعكم، وتجي فوقه، يجي فوقه تاج. درت تانيك هذا le bracelet تاع les strass، هادو درتهم لبستهم مع البلوزة تاعي ولبستهم مع الكراكو تاعي. داك الكراكو فيه ال argent والبلوزه فيها ال argent. درت هاد les deux bracelets. Les bracelets تاني ما خلصتهمش غاليين، هذا je pense خلصته 70 وهذا 60. هاد les bijoux les filles تاع الشعر هادو ديروه على الشينيو ويعطي يجو شابين. شريت في ال argent doré، شريت الواحد je pense 70 ولا 75، 15 mille، ويجو شابين. En dernier بقى لنا ال parure اللي لبستها مع la robe blanche. لبست هاد ال collier ولبست هادي gourmette، la bague تاعي bien sûr، و les boucles d'oreilles هادو جايين simples. ها هي la bague تاع الاخر بصح ما درتهاش. هذا شريته 1500 parure تاع la robe blanche. شريت هذا mais ما لبستهش. Des fois tellement اللي تكونوا تجهزوا وتكونوا غير شري شري شري، des fois تشرو صوالح inutiles. تانيك les filles avant نكملو تسحقوا هادو تانيك تاع pour ال chignon، هادو des fleurs تنباع هكا une boîte، مانيش عاقلة le prix تاعها. انا شريت زوج deux boîtes، شريت هادو اللي جايين comme une fleur بصح بانوا لي كبار بزاف، درت هادو مع الشينيون تاعي. Donc هذه هي la vidéo تاع اليوم les filles، بغيت نبارطاجي معكم les accessoires اللي تنجم اي وحده تكون جهزت تشريهم le jour تاع العرس تاعها، تلبسهم مع التصديرات تاعها. Le but كيما قلت لكم les filles toujours الفائدة. ننصح les filles خاطر انا la période اللي كنت نجهز فيها كنت نحوس على نشوف les vidéos كيما هكا اللي يفيدوني. لا عجبتكم la vidéo les filles ما تنسوش ديروا اشتراك في القناة وديروا like la vidéo باش تشجعوني ان شاء الله ندير فيديوهات جدد. حتى نتلاقوا فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.